كان لا اهلا لا والو. حوزي. ها والله العظيم الميلود. عمرك. لا ما كان لا مارك لا والو، الميلود راك مزعفني وراني كي والو من جهتك. مزيرو. ها والله مزير او ما مزيرش من جهة الميلودو. هو انت يا نادر هذا تهضر على الحاج كيف البارح. الحاج انا قال لي بلي الميلود جا عندي وقال لي بلي الشانه جات عندنا عنوف باع النعجه وذيك ومنا. قلت شوي، قال لي بصح قلت شبعها. لا لا، قلت له باللي باع النعجه، قلت له باللي جا شانه جات عنده ودات النعجه وراحت، ما خلانيش البارح انايا كذا يا الميلود مع ودي الشيطان. قلت راه ده البيطاري راهي مريضه مسكينه. وعلاه تقول له الميلود وقلت ما تقولوش انايا؟ هاكو ما قلتوش الميلود، خليني نبغيك الميلود. هو بصح هذه ما فيها والو. لا لا، من هكا الميلود، من هكا هضره بيناتنا تبقى بيناتنا. انا بغيت نديرها له مفاجاه، ما تبقاش تقول له حاجة صارت بيناتنا. الميلود انا راني نحكي له كل شيء الميلود. وبصح انا ما الحاجة. ازعف البارح جا عندي ها وزعفها. يا ها والله لا جا عندي الميلود. يا ودي ذاك الحاج بخاف يروح له سعافه. ورينا ذاك التليفون. تاع التليفون. او ذاك التليفون، بوش غايدد هذاك قال لي التليفون راه عندنا عنه، قال لي لا فكرتك يقول لك راه كاري. شتا هي؟ هذيك اللي بدلتها في النعجه، الحاج ما على بالوش. ودي الميلود خطينا من الهضرة، شي دير الهضرة ترى انا بدلت ال portable النعجه، بدلت نعجة. شكون ذا اللي قال لك الهضرة؟ ربي الهضرة ما راك تجيبها، راك تلومها الميلود ولا راك تتخيلها ولا لا. شنو هي؟ لا. لا. لا لا لا، شوف. انا بدلت portable بنعجه. يا ودي لا، ما بدلتش، شكون قال لك بدلتها سيدي؟ انت قلت لي بوزغايدن قال لي باللي نعنوع راه عنده تليفون. يشوفك شرا لي بالالا في كل شو. قال لي كنت تقول له بالالا شارك، قال لي يوريك شارك لي فيك، قال لي نمره يردها لك فيك مني ربي يوري لي يا ودي. portable تاع ربي، واش portable تاعي يشوف portable هذا يشوف لك شرا لي في كل شك. قال لي شوف كل شيء، قال لي حاجة عليها كم كلوه، قال لي يردها لك كيما هكا، قال لي انت راك بعيد بالك من الفيلات، قال لي يجيبك عندها بالخط. هذه affaire كبيرة هذه نخدموا بها، هذا تاع تحية صغيرة وردها كبيرة. اودي ما عندي لا portable لا والو الميلود. يا. ما عندي لا portable، ما بدلت لا نعجة لا والو. هذا بوزغيدد هو اللي راه يطلق الدعاية. راه يطلق الدعاية الميلود وانت راه تطلق الدعاية اكثر من الميلود. نخبر الحاج نقولوا ذا بوزغيدد. ما ديما هو اللي تهضر راه يطلق ميلود الدعاية. ميلود وكنا نحن ميلود نشرح. بيت تبقى تخدم على روحك ولا بيت تحبس. لا انا راني خدام. الا درتك في عيني الميلود والله ما زيد تضرب ضربه. علاش؟ ها انا نهضر معاك العربية ليش الميلود، الا فات فيا درتك بين عيني الميلود والله ما زيد تحط كرعك هنايا. خليني نحشم منك وخليني نقادرك، وراك تلقات كما قال لك في يا ودي morceau تاع خاطيك. راك تلقات في morceau تاع خبز معانا، لقات morceau تاع خبز وسكت الميلود. انا فمي. لا جابها ونعل الشيطان فمك، غادي يحبسك من الخدمة، غادي يحبسك عمد الخدمة ذا فمك الميلود. يخلعني نعل هو. الشيطان شي يبدل التليفون بالنعجه ومع الشياله وذيك ومنا وراه عندك portable وشوف لك شراكة في كرشك والله لا مصيبة، والله لا انا يا ربي يا الميلود، شوف. راح تروحي تجيبها بروحي. ربي يا الميلود، الا بغيت ربي ما تهدرش معايا ما تزيدش تهدر معايا. والو. ما تهدرش معايا سيدي. كل واحد في حد هو هذا نيشان هكا خير، قال نخاف سلم. ها سي الميلود. بوزغيدد هو اللي غادي يا يدبر ودي راسه مع خلينا الحاج. منه هذاك، راني برك في العابين ما هدرتش معاه هنايا. الحاج هذا- هو اللي يهدر معاه، انا ما نزيدش نهدر معاه. اودي هذو النعج ما راك غير تلغط عليهم الميلود. انايا ما انا نقول الحاج ça y est annulé. ياه. غادي نقول الحاج annulé هذو النعاج وغادي نقولوا ما زيدش نديهم هذو، ça y est نقولوا بيعهم ولا قال شكون الذيب راه يدور، كنت ولي غادي يكمل لك النعاد بيعهم. ها والله صحيح، لا هذه عندك الحق. تفرح يا تفرح، تعجبك يا يا ودي وانت تعجبك انا يا. خاف عليك تتباصي. والله ما نطيح، والله ما نطيح لك. انا طيب. روح تخدم على روحك، والله ما نطيح لك. نعاج والله غير قعدوا، والله غير بعت منهم، والله لا سرحت منهم، والله غير درت منهم ان شاء الله l'affaire. الذيب والله الا كلاهم لك كاع. روح حسد والبغض الله يحفظ ويستر.